روحي نظفي عن شكلك. أنا عادي عند مدام البيت كثير مشاكل، ليه مدام منا منيحة معي على طول. تفضل. شو قاعدة عم تعملي كل النهار؟ شو قاعدة عم تعملي؟ ما قلت لك تعملي كل الصالونات وتعملي الاوض؟ ما بدي اعملي هيدا، بدي اعملي هيدا، اعملي هيدا. انا شو بدي؟ كل بيت بدي شغل فيه ما فيه، بدي تاكل ما من وقت تاكل، بس تخلص اكل لازم بدي تاكل مع هيدول، هيدول خلص اكل بدي انا راس الجلي دبدي بعدين باكل، شو بدك بعدين باكل، بس تخلص هيدول باكل، يمكن في اكل يمكن ما في اكل. دوليكا عم خلصتي؟ عم ما قطعك ما بدهم هالقد يعني، كلهم مرايتين بهالبيت. يلا مستعجلة أنا بدي فل، معك نص ثانية، نص ثانية بدك تكوني مخلصة كل شيء، بدي أقفل باب الأوضة وفل، يلا. بس اجى من سفر من سريلانكا على طول، هي دغري من مطار اخذوا باسبورت دغري خبيهم، يعني ما في شو، بدي شوف بدك بعمل إقامة، بدي روح اشوفوا باسبورت وبس، بعدين ما بشوف شيء باسبورت، ما في، ما بخليهم يشوف. مع هي على طول. دوليكا دوليكا كل وقت شغل ما بخليهم. اوقات اضرب، اوقات بيمسك هيك شد علي، يعني ليه هيك؟ ما في نوم، يمكن ضل للساعة 12، يمكن 1. تعالوا هون، كلنا نوزع. مدام حلا يعني حكي شيء يعني مثل حية، كيف بيجي حية بدي تاكل هيك بيجي مدام. قويشة كثير منيحة، قويشة كمان من خاف من مدام. مدام حية حية ما في شيء، مجنونة مدام، مجنون يعني. بدي اجيب وحدة فلبينية. فلبينية شو بدك فيهم؟ هول بيجوا محنكين، بصير هي بدها تربيك، هي على القليلة سريلانكا تتحكم فيها. حبيبتي الفلبينيات دارجين كلهم عم بيجيبوا منهم. هي فكر هي عبيان، هي معه مصاري، هي جبته خدام، هي فكر هي أهلها خواشة يعني، هيك منا خواشة، هي ما في ما. أنا بدي أروح سريلانكا، بدي فكري، بدي ضلها هونيك شوي، يمكن بده مصاري، بدي عيشة هونيك، بده فكري، بدي سافر في غير بلد، يمكن بده، يمكن بيجي لبنان، ما بترها تاني. لبنان في منيحة، في مش منيحة، لبنان في عالم كتير كتير منيحة، عالم مش منيحة.